الخير عليكم. هاني هذا في magasin، هذا في centre commercial جاي في تريولي. هاي la page تاعها ماشطة location، ها création. قولي لنا واش عندك هذا. مرحبا بكم. Voilà، هم ليك les créations تاعنا، c'est moderne، حوايج مخدومين بالحر، قطيفة allemande. هاي. نخدمو location ونخدمو création aussi، donc نخدمو sur commande. اللي عجبها موديل وما يجيش قدها وحبت تخدم كيما هو نديرو لها. Voilà، عندنا voilà les robes soirée، عندنا tout ce qui est قعدات. Voilà، tout ce qui est قعدات، tout ce qui est تدو فيهم دوزان تاع العروسه، ال trousseau تاع العروسة et tout، اللي ديروا فيهم la parure. Voilà، هادو تاني نخدموهم sur commande ونخدموهم en location. عندنا منا هنا تاني هام ليك هادوما اللي خرجوا جدد، هادو les كاميزورا. شوفوا. Voilà la الكاميزورا ب la jupe تاعها، jupe longue، voilà. هاي شوفوا. بالكورسي تاعها. حاجة vraiment خدمة مخدومة بالحجره حره. راكم تشوفوا عليك. Voilà، هاي la jupe تاعها. هايك هاي كيفاش هادو عامله. c'est des créations تاعنا. واللي يحبوا يشريو شحال تبيع؟ وكاين راني دايرة، d'ailleurs راني دايرة le déstockage تاع certains articles، donc مرحبا بكم في الحانوت، وكاين beaucoup d'articles qui sont en déstockage. هذا c'est un corset بالبدرون، c'est une création تاعنا aussi، كاين en blanc et كاين en noir. Il est disponible en location et en vente. ايه. Voilà. هنا كاين 90% من هاد القفاطين راهم en liquidation. Donc مرحبا بكم. قولي لهم à peu près Si شحال. vous êtes intéressé, les prix ça varie من 4000 دينار ل 8000 دينار. كيما يدخل لكم. من هاي. 400000 ل 800000. هاي. Tout dépend le modèle تاع ال caftan. عندي des caftans بزاف اللي راهم en déstockage، مرحبا بكم. Voilà. ها راكم تشوفوا. Les grandes tailles، les petites tailles، مرحبا بكم. هايليك هاي. Voilà. توري لكم في les modèles اللي عندها. La majorité تاعهم هادوما 90% منهم راهم en déstockage. مرحبا بكم. Voilà. هذا قطيفة حر. ها شوفوا. Surtout اللي تخيبوا الحنة، مرحبا بكم. ها هم en déstockage، مرحبا بكم. هادو les grandes tailles، surtout les grandes grandes tailles. هاي عندها les grandes tailles هايليك. Voilà، حتى 54 56، voilà. هادو 90% منهم راهم en déstockage. شوفوا عندها بزاف les modèles، غير اللي حبت تجي تشري عندها. Voilà، grande grande taille، كاين royal. Voilà. Bon, le royal, il dépasse les 10 000 dinars, mais quand même, même le prix تاعو, il sera raisonnable. Voilà. كاين المنصوريات aussi. كيما هذه راهي à 2500. راكم تشوفوا شحال. هذه راهي à 2500. وهذه ماشي ملبوسه. كاين هنا حوايج ملبوسين، كاين اللي ماشي ملبوسين كاع. ايه، وتشري الملبوسين تشريهم؟ اه، نشري الملبوسين، ça dépend les prix، وكاين اللي نعاودهم يكون موديل قديم مخدوم شباب et tout ونقدر نعاودو. اه OK. Voilà، هذا royal تاع عروسه هذا. ها شوف شوف شوفوا الموديل اللي توريه لكم، غير ما تراطيوش هذا ال magasin. Voilà. كاين pas mal de choses، هاوليك الشاوي aussi. Donc y a une variété. شوفوا. عندنا شاوي aussi، ها شاوي، و la location عندي راهي كاع à 3500 ب les accessoires. راكم سمعتوا واش قالت Donc c'est لكم. des prix imbattables. كاع les locations 3500 avec accessoires، وكي يكون la même famille عندهم deux ولا 3 tenues تاع location ندير لهم une réduction aussi. ها كيما يدخل لكم. هاي voilà، هادي شاوي معاوده هادي. Voilà. شوفوا الشابة. شاوي. Voilà les modèles تاعنا، c'est des modèles تاعنا، تما ما تلقاوهمش مطليين partout le même modèle. ايه، parce que ils font la création. C'est une création، donc c'est des modèles تاعنا، تما ماشي كي تدخلي الصاله كاع لابسين le même modèle. ايه OK. Voilà، هاليك هذه في الامازيغ شاوي. شوفوا الشابة، ورينا bien تاع الامازيغ، هاي لك شوف. بالبونطالون تاعها. شحال راهي دير هذيك تاع الامازيغ؟ La location كامل 3500. هذه البيع تاعها راهي à 7000 دينار. ايه، عاودي وريها لي bien. Voilà. ها شوفوا الشابة. OK. Voilà. مرحبا بكم. عندنا البلوزات aussi، بلوزات مخدومين vraiment روعه. هامليك شوفوا الصدر تاع البلوزة بالعقاش حر، grande taille، هاي تلبس. كيما يتور. شوفوا الصدر تاعها. شوف. شوك شاي توري. شوف الصدر تاعها، ها اللي كاش مخدوم. Donc هاي البلوزة الاولى، هاي البلوزة ال deuxième. شوف en arc-en-ciel، petite taille. هادي في la grande taille، هادي في la petite taille. عروسه كي تكون دميمه ولا هادي في ال simple aussi. شوفوا شحال شابه. شوفوا الشبين. Voilà، عندنا هادي في ال blanc. هادو كامل la location تاعهم 3500 avec accessoires. عندكم الملايات، تسمى من الصباط الملايه. عندكم الملايات، voilà الملايات، la location تاعهم راهي à 2000 دينار. Voilà. شوفوا. Voilà aussi واش عندنا تاني؟ عندنا القعدات، راكم تشوفوا الفوق. عندنا قعدات algérois، قعدات kabyle. دوك نوري لكم قعدة kabyle برا، vraiment قعدة kabyle تاع الصح، يعني ما تندموش عليها. عندنا الفوق هاهم ليك القويطات، الناس الجزائر، الناس القعده. قولي لهم. عندنا القويطات، ها هم كل الانواع aussi 3500 avec accessoires aussi. لهنا عندنا 90% منهم راهم déstockage. مرحبا بكم، ندير لكم des prix هايلين. وال magasin تاعها هالك. وهذه شحال؟ قولي لهم هذه. Voilà، شوفوا هذه الروعه، هذه c'est une غليله، voilà غليله بالطربوش تاعها en style espagnol. شوفوا الشبه. Voilà. هذه شحال location؟ Aussi 3500 كريال تاعها، وهذه الباليطه 2500، 2500 كريال تاعها. هادو نخدموهم sur commande 9000 دينار، toutes les couleurs. C'est bien. هاك هنايا، ها. Voilà، مرحبا بكم. شوفوا les accessoires، عندكم كاع les accessoires kabyle، algérois، قسنطيني، كاع les accessoires كاينين. كاينين عندها. القعدات هامليك منا، شوفوا القعدة kabyle هامليك، les عندي كاع ديك القعدة kabyle. شوفوا Voilà. Les accessoires تاعها، voilà. Voilà. شوفي، voilà عندنا هنا قاعدة algéroise. شوف algéroise في ال doré، algéroise في ال argenté، بالسني تاعها، بالقعده تاعها aussi. عندي الحنة aussi، هاي الطبق تاع الحنه، نخدموهم en location et en vente، نخدمو sur commande. طبق complet تاع الحنه. شوف شوفوا، عندها غير اللي يحب يراطي عندها، واش تحبوا تلقاو. نخدمو service ماشطا، service ماشطا دايرين un pack تاع 4 tenues، ثلاث قعدات. C'est grave الاخر، les tenues تاعنا، les accessoires كامل ديك تانيت، ونديروا لها les retouches maquillage، les retouches تاع الشعر، نديروها ب 30000 دينار. هاني نزيد نوريكم une autre fois la page ديالها. Même les chaussures عندها، اللي راكم intéressés les chaussures، هامليك. تسمى تخرجي لابسه direct. هاليك عندها les chaussures en location، عندي كامل les deux les ها voilà، شحال à peu près ديري les prix تاع les chaussures؟ La chaussure، شوفي، عندي في 1000 دينار وعندي في 50000، donc 50000 ولا 100000 la chaussure. وكي تكون كاريه déjà les tenues كامتيك، sûr عندها les réductions. اه OK، هاي. Voilà، ومنها هام ديك فيستا تاع الكراكو، بصراو لهم كامل، كاين les complets، كاين اللي عندها السروال تاعها. زيدي فكريهم une autre fois les prix تاع les prix، c'est 3500 بخيط الروح. هاي قالت لكم. محلة الفتول وخيط الروح 3500، voilà. قولي لهم وين يلقاوك exact، l'adresse تاعها. Située في تريولي، في كيما التليفيريك اللي تجي من تاع. Voilà، هذه الغليله grande taille، toujours في الحر، خدمة toujours في الحر، ها. ها شوف هذيك. هاي كاميزوها aussi. شوفي الشابه. خدمة بالحر، تاع موديل تاعنا aussi نايلي. نايلي. نايلي، هادو c'est les modèles تاعنا، voilà شاوي aussi، très bien. لا باش كيما الشاوي. هايك هاي و les robes kabyles، هاي لك هاو. Kabyles عندكم من نوعين les robes kabyles، من الصغيرة ها تاع 6 اشهر، ها تشوفوا تاع 6 اشهر العجوزه. C'est bien، c'est bien. Voilà، 6 اشهر العجوزه. C'est bien. Les robes هاملي بالفوطات تاعهم، خدمة تاع زمان، الله. عندي في ال moderne aussi، voilà هاي في ال moderne. هاملك القعدات aussi هنايا kabyle، شوفوا القعدات، ما تخيروا واش حبيتو، في le petit، في le grand. C'est bien. شاوي عندها même الكاحل تاعهم، ما نقدرش نوريهم parce que يبلوكيو لها ال compte. الكاحل تاع الشاوي. ايه، parce que باش ما نشدش تاع. Voilà. شوفوا le tablier ب la nappe تاعو تراجن، عندي في plusieurs modèles. ها les tabliers كاين plusieurs modèles، انا دايرين des prix très raisonnables وبالقماش anti-tache. ها شوفوا la qualité تاع القماش anti-tache. شحال؟ قولي لهم شحال les شوف، le pack complet يدير 2500. Les tabliers، ça varie من 45 000، 55 000. كيما يدخل لكم. Plusieurs modèles. ها القماش تاعو روعه. C'est bien ها. Voilà. On lavable, voilà le petit modèle. هاكم تشوفوا هالي. مرحبا بكم. Est-ce que ديروا des formations؟ Pour le moment مازال شويه، mais ان شاء الله avec le temps نديرو des ايه، parce que جايه هنا هذيك قدام تاع كنزه ديليس، هاي جايه هنا قدام تاع كنزه ديليس، هاي واحده. Non. اه، ما تعرفيش ياسمين؟ Non، انا منوعات، chaîne منوعات. Chaîne منوعات. تدخلي عندي قريب 8000 abonnés. اه، الله يبارك. في اليوتيوب هاولي. شوفي، باش نقول لك برك واش نديرو ومن بعد فيلمي على روحك. اللي خيطوهم. اه، même les pochettes. كيما les pochettes هادو عندكم زوج صغار هكذايا، la couleur اللي حبيتو، وواحده كبيره à 1000 دينار. C'est des prix و même la qualité هاي. اه، شوفوا، c'est bien، شوفوا la même la qualité تاعها مليحه. اه، voilà، هادو تاع باش تحبوا الاخر، نديرو تاع الحوايج ونديرو تاع les couettes، même تحبوا فيهم les couettes. تاع les couettes ديروهم؟ شحال ديروهم؟ تاع les couettes نديروهم 400 دينار، 40000. واللي تاع les costumes؟ وتاع les costumes وتاع القفاطن كبار، عندكم وحده كبيره وزوج صغار هكذايا 1000 دينار. 100 دينار، OK. Voilà، و la couleur، vous avez le choix، تقدروا تخيروا la couleur اللي حبيتو. ها هي، OK.